الصواريخ بيرجعون. اي والله رجعوا، اي والله رجع الموت. هلا والله بالاسياد، مقطع جديد وردة فعل جديدة. اليوم راح نشوف اكثر شخص قتل ناس في فورتنايت، هذا المفروض على عنوان المقطع اللي راح نشوفه. فالمهم قبل ما نبتدي اضغط زر ال like اذا ما اضغط زر ال like، واشترك في القناة اذا كنت مو مشترك، وارسل لي اي مقطع تبيني اشوفه او عطني عنوانه. ف let's go. طبعا شباب هذا عنوان المقطع اللي راح نشوفه ان شاء الله الحين مع بعض، فيلا خلكم متحمسين و let's go، خلينا نشوفه مع بعض. okay، شخص عنده sniper. ها لا حرام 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 حرام، موتة غبية، موتة غبية. ولا طيارة، وش بيسوي؟ اما مات، اما مات. لا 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 لا, لا, ماتوا اثنينهم موتات جدا غبية. هذا المفروض المقطع العنوان المفروض يكون اغبى الموتات، المفروض يعني. اوه الموت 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 الموت. اوه ذبحها والله، ذبحها والله. في واحد عنده وشاله، ما انتبهت للقطة. اتمنى الصوت يكون مضبوط. اوه اوه 61 قتلة. لا هذا ال glitch واجد يصير يا شباب. لا هاي اللقطة احنا شفناها في السابق ولا هاي لقطة غير؟ انا ما ادري هاي نفس اللقطة اللي شفناها في السابق ولا لقطة غير هذه. edit وداخل لا الموت، الموت. شالهم كلهم، باقي واحد، باقي واحد، المفروض باقي واحد ترى، لانه شال اثنين يعني. هذول okay، هذول ضده قاعد يلعب سولو، قاعد يلعب سولو، غدر فيهم كلهم. عنده واحد فوق البيت، لا ما راح. وش صاير؟ وش صاير؟ اوه شوفوا كم واحد. هذا mode الديسكو، mode ديسكو. okay كم واحد ذبح؟ ذبح ناس واجد في نفس الوقت. نينجا خذ لك. لا موتة غبية، مات بالفخ. ولا الفخ تأخر شوي فعطاه امل. okay لا ما يصير، لا لا ما يصير. هذا شنو؟ الموت؟ لا والله ما مات. معقولة رمى القنبلة هذه اللي تخليك تنط على الصاروخ ومداه؟ ما ادري. okay جلد نفسه او جمد نفسه، مو جلد نفسه. ايش قاعد تقول يا سيد؟ في واحد هنا. اوه ولا حق التفلسف اللي سواه، ولا حق التفلسف والله اللي سواه. اوف اوف، مرت الطلقة فوق الراس. هذول قاعد يرقصون لانه في mode ديسكو، بس مع ما هذا المقطع مو قديم. اوه في شخص رمى عليهم القنبلة اللي تخليك تطير. لا لا اروح، حرك حرك يا حبيبي، كيف ما انتبه؟ عنده واحد تحته، الله يرحمه الله يرحمه. خلاص المفروض انه easy، الا اذا حط فوق الموت. اوه فوز باجزاء من الثانية، فوز باجزاء من الثانية. ها بيركب، ركب، ما يدري، ما يدري واحد معاه. اوف اوف يا الكل. مث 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 يا اخي مث، انا ما اشوف اللقطات اللي جايب العيد. My music was too loud. Understood chat? Say yes. Smiley face. Allez, bonne journée mon coco. Attends, je leur glace. اوه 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 ورطة. الفوز، الفوز اللي قدامه خلاص باقي له شوي. اوه اوه كم واحد، كم واحد هني؟ ما ترى ما ادري ايش صار، اتوقع تو بادي ال game يمكن. هذا مقطع شكله مقطع قديم، لا مو قديم، هذا في ال playground. زين الصواريخ بيرجعون. اي والله رجعوا، اي والله رجع. الموت موتة غبية جدا. هذا اي جهاز؟ ها PlayStation؟ يا شباب ما تحسون ان ال graphics غير؟ ها؟ 1 minute. من طلق على الثاني قبل؟ شوف وش صار فيه. ترى هو اللي طلق قبل. هذا سمعته يعني. اوه والله شال راسه. الموت. طاقته واحد، ما يمدي يعيش اذا طاح برا. اوه كيف؟ عنده اوه يا عمي، اوه يا عمي، مثل ما تسوي للناس يسوون لك. هذا وش مسوي في الشاشة؟ طبعا ما يبان عندكم اتوقع. المهم شباب منطقيا، سؤال لكم منطقيا، هل المفروض يذبحه ولا لا؟ خلينا نشوف منطقيا، هل المفروض يذبحه ولا لا؟ انا اقول لا، انا اقول لا. الباب كان مسكر، كيف الرصاص مر؟ ما ادري. كل واحد يكتب تحت رايه بالنسبة لهذه اللقطة اللي شفناها تونا الحين. شنو ايش صار؟ ايش صار؟ ايش صار؟ ما شفتها ما شفتها ما شفتها ما شفتها ما شفتها. Okay. انكسر الجدار في جزء من الثانية وطلق عليه في نفس هذا الجزء. ناط فوق. من بيذبح الثاني؟ Okay ذبحها ذبحها، كان مركز عليه من زمان. جلل المكان. Wow. قال لك اقعد محلك بلا فخوخ بلا كلام فاضي. لا لا بيموت. زين سكر وراه. لا خلاص مات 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 مات. ذبحها بشكل متأخر، ذبحها بشكل متأخر. خلاص ذبحها لكن بشكل متأخر. هذا فاز بدون ما يدري. حسه يقول كيف فزت؟ خلاص خلص عليه. بيكسر تحته، بينزل الصندوق. اوف والله طلقها من قلب. خويه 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 خويه، شال خويه بعد، شال خويه بعد، رقصه. زين شباب يلا عاد ذبحوه، حرام عليكم ذبحوه، حرام عليكم خلاص، حرام عليكم والله. خلاص باقي ذبحونه. لا تقولي بذبحهم، لا تقولي بذبحهم، لا مستحيل مستحيل مستحيل، لا مستحيل. تخيلوا في النهاية يفوز عليهم، اتوقع قهر، مستحيل طبعا. قدامه واحد. شنو؟ خسر. اوه حتى اللعبة اصلا دقيقة، اللعبة اصلا كانها علقت ثواني. احس اللعبة علقت في هاللحظة، ما تدري من فاز. هذاك طاقته واحد، يعني طلقة واحدة زيادة من الرشاش، طلقة واحدة، تخيلوا من 30 طلقة طلقة واحدة ذاك يموت. فوق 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 فوق. من اللي ذبحه؟ اللي وراه. هذا راكب فوق الصاروخ. اوه اوه دخل عنده. بوم. اللي بعده اللي بعده اوف كم واحد شال. مستحيل مستحيل مستحيل، هذه اللقطة مستحيلة يا شباب. الجليد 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 الجليد، quick scope. لكن احتاج اعيدها. ليش يا سيد؟ احتاج اعيدها لان صراحة لا الطلقة اللي شفتها. Okay ما يمديني اعيد. اذا يمديكم تعيدون عيدوا. المهم ما علينا. اللقطة اللي شفتها ان الطلقة ما كانت في الشخص. اوه wow يا ساتر، شنو هاللعيب هذا؟ شاله. ترى الوضوح من عنده مو من عندي. بيركب فوق بيركب فوق بيركب فوق، وعنده واحد المفروض تحته. RPG. ما مات ما مات. لا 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 لا، هذا الكل شنو؟ هذا شنو يا شباب؟ انا ايش قاعد اشوف؟ Wow، واحد فوق، boom. حاليا قاعد نشوف لقطات مجنونة اللي فوقك. انت ميت؟ شاله، لا تسألوني كيف. Headshot. كم واحد؟ كم واحد وكلهم على خير. خلص عليه وفاز بال game. واحد تحته، يا الله، quick scope. يمدي؟ اوف اوف. No scope وناط. لا وصلنا لمرحلة اللقطات الأسطورية. فيا شباب هذا مقطعنا بشكل كامل، اتمنى عجبكم المقطع، واتمنى كلكم تضغطون زر ال like وتشتركون في القناة اذا كنتم مشتركين، ونشوفكم ان شاء الله على خير في مقطع اخر. نشوفكم بكره في نفس هذا الوقت، ولا تنسون تشتركون في قناتي الرئيسية، الرابط موجود تحت في ال description. نشوفكم على خير ومع السلامة. ال like امره مهم، طقه ولا تهتم، انضم لجيشنا الخرافي اللي يقال عنه فخم، يسيطر على هذا جيشنا يا عم، والاسياد اسطورة تتناقل على كل فم. اشتراكك تنضم وهذه اسهل وسيلة، قناة للصغار والكبار وتعتبر جميلة، تقدر تشترك في لحظة تراهي ما هي حيلة. أما.